لابتوب عبد اللطيف وردة. Okay، تمام كده. ايه، عطى خمس كلمات. يلا. مفتاح، مبارك الكبير. حلو. حلو. طيارة. حلو. إيه. خمسة كده، اقعد اسمع. ها. تمام. اسلام، الو. فوزي. الو. يلا يلا، تستاهل، يلا خط فاضي. فضي فضي فضي. اسفين يا جماعة. خط فضي من الوطنية. يقول خط خط فضي فاضي. خط وطنية. فاضي. حلوة. خط فضي. من الوطنية. خط فضي من الوطنية. في 20 تعبئة. وبعد في 20 تعبئة. وكرت؟ كرت. بنزين قيمة 25 من كرت. شركة بترول وطنية. كرت بنزين بقيمة 25 دينار. يا عادل عادل. وين عطني. ايوه، هو ده، هو اللي ما بينفعش كل كده. وين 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 وين؟ عطني اللي بعده. سميحة. هلا. سميحة. هلا والله. شلون سميحة؟ الحمد لله بخير. شو اخبارك يا سميحة؟ مبارك عليكم باقي الشهر. علينا وعليك. سميحة. هلا والله. تبي تشوفي مشهد؟ والله انا حاليا ما عندي تلفزيون. اوف. ايوه. احنا نحل المشاكل يا عيال، عندنا تلفزيون جائزة؟ لا لا شيء. لا والله، اذا جائزتكم ايباد جزاكم الله خير، حق ولدي يبكي. اها، نعطيك شيء احلى من الايباد. لا، ابي ايباد. يلا يلا يلا، بلعبك بسرعة، يلا. لا لا شيء. بلعبك كلمة بكلمه. يلا. Okay؟ Okay. اعطيك كلمة تعطيني شيء مرتبط فيها. ماشي. Okay؟ Okay. قحفيه. طاقية. غترة. شماغ. عقال. طوف. ها؟ ما ادري. دشداشه. بيجامه. بحر. بر، لا لا. هلا. بحر. ايه. سفينة. سفينة. شراع. قبطان. كابتن. قرقيعان. كل عام وانت بخير. مبروك يبا، فازت فازت. هلا هوبا. ايوه. ايوه، روح، تعال تعال. هذا اخوي فاصل. وين وين وينه وينه؟ اخذ ولدك. خل اعطيك جائزة. جائزتك جائزتك كرت KMBC بقيمة 25 دينار، البترول الوطنية، وكوبون عطورات من طرفه، وبتبول 6 اشهر. مبروك. وين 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 وين؟ اليوم اليوم. تعال. كلم. ايوه ايوه ايوه. قولي ايوه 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 ايوه، قولي. ايوه. ها ها، عبالي يا جماعة تهاوشوا على المايك. ها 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 ها. ناصر، بدي اخذ ولدك، اخذه. ما عندي ولد. تعال اخذ وخر ولدك. وخر عني، وخر وخر. تعال، قاعد اقول مو لك. ولدي، وخر. ناصر مو ولدي. معاي على الخط ناطرني، ما يقدر. تعال اخذ. الو. قطة يبا قطة. لا لا. ناصر، شلونك ناصر؟ شو اخبارك؟ ناصر. اسكت علاوي. شلونك؟ شو اخبارك؟ الحمد لله والله. ها، مستمتع اليوم بالحلقة ولا؟ والله مستمتعين ان شاء الله بوجود. ان شاء الله دوم يا رب. يلا خلينا نعطيك، تبي شنو، فوكس؟ والله شوف، انا اقول ان شاء الله اكون معك واقعي، لان ما عندي فكرة عن البرنامج كله. كله. لو تعطيني فكرة بسيطة لان بسيطة، فوكس نعطيك خمس اسئلة مرة واحدة، تعطينا انت على طول خمس اجوبه، okay؟ يعني نفس السؤال العكس؟ اي، يعني اقول لك خمس اسئلة تبديل. اخلصهم تقول لي خمس اجوبه، ماشي؟ وفي عندنا لعبه اللحن، نقول لك لحن موسيقى او شغله وانت تقول لنا شنو الاغنية. وفي مشهد مسوينه انا واخوي. طبعا مسرحيات مسلسلات، زين؟ انت تقول شنو المشهد او منو اللي مثل سوى الادوار اللي احنا سويناها. حلو؟ انت شنو تبي؟ والله كنت طيب وحزن السهل. تبي مشهد؟ هذا المشهد. ها في نعطيه مشهد؟ يلا شوفوا المشهد مع بعض. يلا روح. هذا المشهد اللي الحين بتشوفه قوي حده. يلا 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 يلا. لا لا شوف. تخس باقنا احنا يا بقول مكيفات. ايش فيك؟ بوش علامة يهدد ويقول لازم تسحب قواتك خلال ايام ولا انت يا علامة يهدد ويقول لازم تسحب قواتك خلال ايام ولا انت يا علامة يهدد ويقول لازم تسحب قواتك خلال ايام ولا. شلون قالها بالانجليزي بابا؟ Ladies and gentlemen, get out from الكويت غصبا عليك وعلى امك وابوك. ابو بوش هذا الناحي. خلصت مسرحية. حبايبي يا جماعة مشكورين. والله خلصت مسرحية. مشكورين. ناصر هلا. من اي مسرحية المشهد هذا؟ انت يا بوش. علامة يهدد ويقول لازم تسحب قواتك خلال ايام ولا. انت يا بوش علامة. يهدد ويقول لازم تسحب قواتك خلال ايام ولا. شلون قالها بالانجليزي؟ Ladies and gentlemen. انت يا بوش. هلا. اسمع. ها ناصر بالانجليزي بالانجليزي. شو اسم المسرحية يا ولد؟ عرب معاك بس قاعد تغشمر سيف العرب. سيف العرب. سيف العرب. يلا يبا. يا ناصر فزت معانا ببلاك بيري بنت بول 3 اشهر، مبروك. وين؟ يلا روحوا قعدوا. يلا قعدوا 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 يلا يلا قعدوا قعدوا يلا قعدوا قعدوا يلا قعدوا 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 قعدوا. صالح صالح صالح. هلا. صالح جعود جعود. فالح. هلا. شلونك يا فالح؟ والله طيب. شخبارك يا فالح؟ فالح يا فالح فالح يا فالح شخبارك يا فالح فالح فالح. هلا. شلونك؟ قعدوا يا اطفال يا حلوين قعدوا. فالح. هلا. شو تبي تلعب؟ عطني فوكس. تبي فوكس؟ ايه. فوكس فوكس. متى يبدأ الماي بالتجمد؟ يبدأ مو شو كتبت لي انت؟ متى يبدأ الماي بالتجمد؟ مو لما يتجمد يخلص. متى يبلش يبي يصير ثلجه، صح؟ الكويت كانت تحت استعمار اي دولة؟ شنو عملة استراليا؟ منو اللاعب الفرنسي اللي خذ لقب افضل لاعب 3 مرات؟ شنو معنى كلمة يوريكا؟ بريطانيا. بريطانيا صح؟ عاد ساعدوني. بوش. بلاتيني. هلا؟ بلاتيني. من اللاعب الفرنسي اللي خذ لقب افضل لاعب 3 مرات؟ هلا والله حبيبي شو اخبارك؟ زيدان. زيدان. يهدد ويقول لا لا. شنو معنى كلمة يوريكا؟ يوريكا. ايوه. والله ما ادري. يا جماعة خسر خسر. كنت اتمنى انك تفوز بس انت خسرت. شو اقول؟ احنا مو حاطين time بعد عشان تستانسون نلعب، بس ماكو فايده. ما يصير كذي يا جماعة، عطني. ما يصير كذي. ها؟ انا جايبين الاطفال يستانسون بالقرقعان، حالتنا حاله وانت قاعد تخسر. ليش؟ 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 احد يلمني يا جماعة، قاعد ابكي. دور. ما حد يلمني؟ ما في شيء؟ حبيبي. حبيبي بدر. لا تبكي خلاص. اللي بعده حنان. حنان. الو. حنان عنده. الو. عند ضاري. تعال ضروي. ضروي تكفى نزل الكاميرا. يعني لهالدرجة طويلة. الو حنان. الو هلا. هلا، شلونك حنان؟ الحمد لله بخير، انت شلونك؟ يلا الحين انا بس بعطيك 5 اجوبه. بعطيك 5 اسئلة، توتر، تعطيني توتر. 5 اجوبه. توتر. يلا يلا. شنو هي اصغر دولة عربية؟ البحرين. صح صف قولها. كمل. كم يوم تكون القطوة عمياء؟ 5. أول ما تنولد. حلو. 10 أيام. شنو أصل الفنانة شاكيرا؟ شاكيرا لبنانية. أصلها مو جنسيتها. جنسيتها. لبنانية. إيه. okay صح. من شنو نصنع؟ من شنو نصنع؟ من شنو نصنع أقدم بنطلون بالعالم؟ أقدم بنطلون؟ من شنو ينصنع؟ خروفي. من المعدة، مو منه ترى. من المعدة، شكو تغلط. شنو هو الحيوان مكرم السامع اللي يصوم 3 سنوات؟ ايه. عنكبوت. عنكبوت. سبايدر عنده خيوط جي. سبايدر مان. عنده خيوط كذي. سبايدر مان. اكيد سبايدر مان صح. عنكبوت. عنكبوت. فازت يبا. فازت. شنو فازت؟ شنو فازت؟ ايه شنو ايه صح فازت. فازت. ارقص ارقص. سبايدر مان. كنيسة سبايدر مان صدقي. هذا يويو. كله لحقني. ضروري عطها. جائزتك بلاك بيري بنت بول 6 أشهر، تستاهلين. ايوه. ها؟ يلا يلا الحين شنو تبون؟ الحين الحين القرقيعان. الحين قرقيعان صح؟ هاكم نعطيهم؟ ايه. يلا إيه. نروح ننغض هناك. تعالوا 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 يلا تعالوا نزلوا كلكم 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 يلا تعالوا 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 يلا يلا قولوا يلا سلم ولدهم يلا خللهم يلا سلم ولدهم يلا خللهم. ايوه سلم ولدهم يلا خللهم يلا سلم reverse يلا خللهم يلا سلم reverse يلا خللهم يلا قولوا. قرقيعان وقرقيعان عادك صير وميضة عادت عليكم صيام كل سنة وكل عام الله يخليهم لهم اسلمك عامة لهم ولا علمهم. قرقيعان وقرقيعان بيتك صير وميضان لا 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 يلا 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 نجيب لكم قرقيعان خلكم هني.